ما في مطرح صفة. ايه وصلوا؟ ايه على الثاني، نحن بالثاني. ايه الثاني بيني. ايه okay bye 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 حياتي. إيه؟ ما بصدق عن جد كثير مشتاقة اشوفها. قصدك جوازة اللي كانت تحبه، كانت تحب واحد من زمان بس على اساس ما بدها تاخده. يلا قد ايه مش شايفتها، يا الله شو حلو الواحد يشوف اصحابه القدام. ايه حياتي. مين نبشتيها هيدي؟ لك فيسبوك في قهوة، ليك بدك تنكش واحد ميت بالفيسبوك. ليك تطلع. يلا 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 طيب. كيف شكلي، كيف شكلي؟ منيحة منيحة. اهلا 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 اهلا، تفضلوا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، تفضلي اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا. لا خبزك 10 سنين، كل 10 سنين، 10 سنين، 10 سنين اللي دبي 10 سنين، بضلك 10 سنين. انت اكبر كلبه شايفتها. انا يا واطي اللي بنعرجت عليكي. فوتي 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 يا واطي، 10 سنين ما بتخليني اشوفك. عن جد دبي، عن جد انك خنزيره كبيرة، يعني مش معقول هيدي الصحبة تبع الجامعة وين راحت ولو منيح في فيسبوك. بس كده ليه كنت لنكشتك واللي بقرا واللي بقرا ايام الجامعة كنت هالقد قدي وصايره سمكة، صايرة سمكة. ما انت كمان كنت قد الدب بالجامعة، ليه هلا شو جوزك هالدب مزبطه؟ مزوقه كثير. قولي دلفيني، قولي دلفيني يا واطي، اذا بعد بتغيبي هالغياب دورك. لكن شو انت سامع مثل ما انا سامع؟ كلبه وحماره وجحشه. بتعرف لو عارف حالي جاي على جنينة حيوانات كنت جبت معي كيس فول سوداني وطعميتهم. مرتك على طول هيك؟ هاي اول مرة بسمعها بتحكي هيك. الظاهر النسوان بس يكون صار لهم زمان ما شايفين بعض، بس يقعدوا مع بعض بصيروا هيك بحسوا حالهم قراب، ببلشوا يفتحوا لك. ايه انبسطت فيك. كيفك monsieur؟ ça va؟ ça va monsieur. ما عرفتك، فيت الجحشة كانت معي بالجامعة. هيدي الحيوان البقرة اللي هون كنت هيك انا وياها، مش كنا نعمل اشياء. ليكي هلا انه انا مرقت مرقت. ايه مش محسوبة حبيبتي. ليكي ليكي يا واطية، وحياة الله اذا ما بتيجي بكره مثل الكلب اللي عندك تتعشي هون، مشكلة مشكلة رح يركب. خلص لعيون العيون اكبر دب بالتاريخ. اهلا وسهلا. يخرب ذوقك شو جحشة، شو معقول؟ Sorry بس بتحبي تاخدي عظمه؟ ايه قصدي اقول pardon قهوة. يا حياتي انت بدك تعملها؟ ايه نعم. ايه please. ايه تكرمي. اهلا وسهلا، شرفتي. ميرسي حياتي، كلك ذوق. اهلا وسهلا فيكم، عن جد نورتوا البيت، البيت بيتكم. شو هالذوق يا عيني. ان شاء الله اولادك كلهم بخير والعائلة بيسلموا عليكي، تسلمي لي. يخلي لك اياهم، شو بيفهموا عن جد، يتربوا بعزكم. يا عين شو بتفهمي، ميرسي حياتي. يه انت سامع اللي انا عم بسمعه؟ يا اخي اكيد في شيء غلط. ما عم بسمع الا الغلط، عم نزل عليهم الادب فرد نزله. وبعدين عم بيحترموا بعضهم، عم بيحكوا هيك بالحب بين بعضهم. قلت لها حبيبتي وعيوني، بس ليه فيها صفار القصة، فيها هيك قهر. ايه كانه هيدي package بتجي مع بعضها. بتعرف شو صاير؟ امبارح تلفنوا لبعض. الظاهر عاملين مشكل، متخانقين على شيء، لانه مرتي ما كانت بدها تيجي لعند مرتك تتعشى. متخانقين، اكيد متخانقين. هلا هدول متخانقين مع بعض؟ ايه ايه ايه. هلا لما كانوا متفقين مع بعض قلت لها يا جحشة ويا حمارة ويا قديشة، ولما تخانقوا يا حبيبتي ويا عيني. شو عم تحكي؟ ايه؟ هيك بيحكوا النسوان؟ هيك بيحكوا النسوان. يعني نحن من وقت ما تجوزنا لهلا الا يا حبيبتي اكيد زعلانة مني. صار لي 3 سنين مجوزة، يعني صار لي 3 سنين اكل الضرب انا كمان؟ لا لا لازم نحكيهم مثل ما هن بيحبوا يا جماعة. ليك انت ما بدك تتغدى؟ بلا يلا نتغدى. طول بلا. انت يا بقرة، انت يا جحشة، قومي حضري لنا لقمة بدنا ناكلها انا والاستاذ هون. يلا نهزي. يلا من قدامي، انا الحمرنة ما بحبها. يلا. سامع دبة؟ دبة دبة نبرة الحقيقة. انا؟ سدي بوزك الحقيقة. أول مرة بشوف zebra زهر، انتايه؟ حبيت.